السلام عليكم. الفيديو اللي غنقدم اليوم غادي يتكلم على لي غيا. كما كتشوفوا هنا غيا هي روبيني انسوندي ارمي. يعني كما كنشوفوا هنا هذا سيتان غيا سميتها روبيني انسوندي ارمي. يعني انسوندي يعني ديال العافية، ارمي يعني بالماء، مسلح بالماء. دونك هنا هذا لو تيم. دونك هذا c'est un contact de sécurité, de sensibilisation avec le personnel de l'entreprise pour intervenir en cas ديال شي incendie مثلا ولا ديال propagation d'un feu. دونك كما قلنا هذا c'est un contact de sensibilisation ديال التحسيس والتوعية ديال le personnel à l'intérieur d'usine. Pourquoi? Pour يعني savoir la technique d'extinction de feu à l'aide ديال هاد غيا. دونك كما تشوفوا هاد روبيني دانسوندي ارمي اللي تيكون في لي زوزين، كيكون في لي سوبر مارشي اكسيتيرا. ديرنو pourquoi? Pour lutter contre l'incendie en cas de situation dangereuse. دونك كما كنشوفوا هنا utilisation ديال لي غيا، mode opératoire ديالها. Premier point, c'est pivoter le dévidoir vers la zone d'intervention. يعني ملي كتبيفوتي يعني لو ديفيدوار هو هاد الطومبو هذا كما كنشوفوا. هذا سي ان ديفيدوار، هذا الاحمر كامل كيتسمى ان ديفيدوار. دونك بيفوتي لو ديفيدوار يعني كنوجهوه يعني في الاتجاه اللي غتكون فيه شناهي العافية. دونك ملي كنوجهوه في الاتجاه اللي غتكون فيه في العافية من هاد لو ديفيزور وبيان هاد لو روبيني كما كنشوفوا هنا تيكون في اتجاه ديال العافية كما قال في هاد لو كونتاكت دو سيكوريتي. Deuxième chose, c'est ouvrir le robinet d'arrêt. Le robinet d'arrêt كما كنشوفوا هو هذا لو روبيني d'arrêt. فوالا هو هذا روبيني d'arrêt ديالها باش كيتحل. Pourquoi l'ouverture du robinet؟ باش نخليو الماء يدوز يعني لهاد فليكسيبل. دونك ملي كنديرو l'ouverture du robinet، troisième point plutôt، c'est tirer le tuyau vers le lieu d'incendie. يعني غنجرو هاد لو tuyau vers l'incendie، نديوه الاتجاه في كاينه العافية. Garder une distance sécuritaire de 3 mètres. يعني خصنا نغارديو واحد لا ديستانس، واحد المسافة ديال 3 متر باش نطفيو هذيك العافية. دونك هنا كما كنشوفو le quatrième point، bien tenir la lance en prenant une bonne position d'équilibre du corps. Bien tenir la lance هي هادي ديال الغيا ديال هاد روبيني دانسوندي ارمي ديال لا لانس. bien tenir la lance pourquoi؟ لأن كتكون فيها واحد لا بريسيون. دونك ملي كتكون اون بريسيون تقدر طيحك. دونك هنا علاش قالو bien tenir la lance يعني نشدوها مزيان en prenant une bonne position. ندير واحد لا بوزيسيون يعني رجل القدام ورجل اللور. علاش؟ باش نديرو ليكيليبر ديال لو كور. حيت اون فوا ملي كتطلق الماء ديال الغيا كدار فيه واحد لا بريسيون دونك باش ما طيحناش. كنديرو لو بوين اللي موالي كتكون لوفيرتور ديال ديفيزور. الديفيزور هو هذا الراس ديال هذا ديال التويو وهذا لوفيرتور. اون فوا ملي كندير لوفيرتور ديالو كيخرج الماء بواحد لا بريسيون. بوين موالي نقولو ديريجي لو جي
d'eau vers la base de feu. يعني الفو ملي يخرج هاد الماء ما نضربوش الفوق ولا شي حاجة، ديما on attaque toujours la base des flammes، يعني الجدر ديال العافية باش نميتريزيو باش نتحكمو فيها. دونك اون فوا ملي كندير لانترفونسيون كتطفي العافية كتجي لا فيرميتور ديال الروبيني. توجور هادشي كنقولو على حساب المود اوبيراتوار ابري اوتيليزاسيون ديال الدغية. فيرميتور ديال الروبيني كنسدوه. Entrouvrir le robinet diffuseur pour faire chuter la pression. Une fois ملي كنسدو هاد لو روبيني داغي كنحلو هاد ديفيزور باش كتشوتي باش كتخوى الماء وتشوتي لنا ديك لا بريسيون اللي كتكون او نيفو ديال فليكسيبل. دونك هنا entrouvrir le robinet diffuseur pour faire chuter la pression. طيح ديك لا بريسيون كيخرج داك الماء باش ميبقاش او نيفو ديال الديفيدوار كنجمعوه. هي entourer le tuyau vers le dividoir، يعني التويو كنولو كنجمعوه هنايا او نيفو ديال الديفيدوار وكنرجعوه لبلاصتو. دونك هادي بالنسبه ليوتيليزاسيون ديال روبيني دانسوندي ارمي. كنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم وشكرا.